أمك يا شيخ يا مخلوق. يا شما هركفوني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنين جتشا خنو أرد دفني جرا كي عربات وشو من خيس رفاجرا نافي مجا عربات برانكي الدار دلقوا أنا وساتبا ولين حلال وشو يبدميلا خيس كيني يرجعوا أنا شو عربني يا شيلا جا شالا شو بيهو يا شالا جينا يا منساهين ولمو يا شيلا جا إيه نعم لا لا ولين هذا ونوشو إنه منا خايدين أما خربنا عندي مجرا نافي مجا عربات يشو مجا عربات كوبا نمو كاميرا نوالو في دي ما يشو برانكي كثير دلقوا أنا ولين لا تودنا نفانا ترى إسمين جنة بم أمك يا مخلوق يا ابن الكعبة. أمك يا شيخ يا مخلوق. ما أمك يا شيخ مالك. عن والدي واد من ولدك يا شيخ يا مخلوق زي ابن المخلوق عورتني. مخلوق الله يلعنك. بيتي ديمتني سني ورابي أجرتن نفكاتا برانكي وانت تيجتشو وليني هنو أكتنا لولينا بربادا يجروتشو دي كرتلي في تليفون كاميرا يفروديتنا تشي ديمه سني فيتشو سني في أمدي نجا ناتورا